طبعا من تعظيم جدا من خطوات البرلمان واستخفاف البرلمان بقرارات المتظاهرين ومطالبهم وابتلاء الشهداء. فهاي اليوم الاخوان عدوا هاي الخطوة انه البرلمان احنا عرفنا هسه الخلل وين؟ الخلل يم البرلمان. هذا اليوم شيء شكلي.